الصحافة ممنوعة من دخول مؤسسات دستورية. ابو تفليقه جابوا له الاستقالة ولا كتبوها له؟ مازال وزير الدفاع كتبوها له. ابو تفليقه وش قال له بن صالح نهار كانت الاستقالة فوق الطابله؟ واش قال؟ ما يشوف له حتى واحد.